القرآن هو الكتاب الذي نزل الله عز وجل من السماء إلى الدنيا على عبده الحبيب محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ بلا تاخیر میں دعوت دینے لگا ہوں اس نشست کے آخری خطیب، آخری بیان جو عربی زبان میں ہوگا، تشریف لاتے ہیں اسٹیج پر عبدالعظیم بن عبدالصمد اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں گے عربی تکلم میں، عربی لغت میں۔ آپ احباب سماعت فرمائیے گا۔ عبدالعظیم بن عبدالصمد۔ الحمد لله الذي أنزل الكتاب على عبده محمد النبي الأمي ولم يجعل له عوجا، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فقد قال الله تعالى في كلامه المبارك: إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. وقال نبينا وسيدنا صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رئيس البرنامج وزملائي الكرام والمستمعون، قد تلوت أمامكم آية من القرآن الكريم الآن كما سمعتم، وهكذا قرأت حديث النبي المحترم صلى الله عليه وسلم الذي يظهر خصائص القرآن العظيمة ومرتبة من يشتغل بالقرآن تعلما وتعليما. إخواني في الله، إني أود أن أسعد بتبيين فضائل القرآن، وأحظى بأن أكون رطب اللسان بذكره الكريم. أيها الإخوة، هل أنتم تعلمون والقرآن هو الكتاب الذي نزل لهداية الناس إلى الطريق المستقيم، والقرآن هو الكتاب الذي فيه دستور الحياة الإنسانية، والقرآن هو الكتاب الذي فيه شفاء للناس بما في الصدور. أيها الإخوة، فعلينا أن نعمل بما جاء في القرآن بعد أن تقبلنا دستور حياتنا، وأن نأخذ أحكامه بالنواجذ، ونحث إخواننا المسلمين على أن يعيشوا بمنهاجه ويسلكوا سلك هدايته في كل مكان وزمان. ولكن نحن نعلم جيداً أن كثيراً من إخوتنا المسلمين لا يتوجهون إلى هذا التنزيل العزيز وأحكامه ومسائله، ويقضون حياتهم حراً طليقاً عن كل أمر من أوامره، وهم لا يحبون أن يتلوا جزءاً أو آية من القرآن الكريم للبركة. واليمنة بالإضافة إلى ذلك، لا يريدون أن يبعثوا أولادهم إلى المدارس العربية الإسلامية لتلقي القرآن والسعادة بتلاوته، مع أن النبي المحترم صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أيها المستمعون، هذا هو القرآن المبارك الذي أعلن الله تبارك وتعالى صيانته، وقال في كلامه: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فهل يسكن رجل تحت السماء بعد الإعلان هذه الصيانة أن يستطيع ضياعه ودرسه ويطيق محوه ويقتدر على تحريفه وتبديله؟ فيكون الجواب لا. أنتم تعلمون، رأي العالم رأي العين، وشاهدت الدنيا كلها ثورة كبيرة ضد هذا الكتاب المقدس في أزمنة مختلفة، ولكن فشلت كل ثورة، وبقي هذا الكتاب محفوظا مأمونا مفيضا نوره
ويستمر إن شاء الله تعالى هكذا إلى قيام الساعة. ولن تلد رجل نابغا يستطيع تحريفه، وكيف يتوجه الناس إلى المحو والتحريف؟ هذا يبعد عنهم عن كل البعد، لأنهم لم يستطيعوا ولن يستطيعوا أن يأتوا بمثل سورة من سور القرآن، والقرآن تحداهم جميعا. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. وقال في موضع آخر: فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. إن الكفار بذلوا جهودهم الجبارة واختتموا مواهبهم البالغة في هذا الصدد، ولكن أخفقت مساعيهم المكثفة ورسبوا في هذا العمل الشنيع. إخواني، إلى أين نذهب؟ وكم مدة نتغافل عن القرآن؟ متى نلتفت إلى الله وإلى كلامه؟ تعالوا إلى الكلمة التوحيد فنتضامن ونتوحد ونكون محببين لدى الله. وبذا أختتم كلامي، والسلام عليكم ورحمة الله.